مساء النور البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الله على جو صبع عندنا، جو top top top. شكرا كيكم البنات، الجو صبع عندنا زوين غزال، والفطور تبارك الله بكري 6:35 في مراكش، vraiment بكري بكري. ولكن اختي ما كيفهموش ليا دوك اللي كيتسحروا ب flan. اختي نار انا لا تسحرت ب flan غتصبح قاتلاني المعدة، ما يمكنش، ما عرفتش كيف تيديروا. كتسحروا حتى نتوما ب flan؟ اختي السحور هو خبيز زبيده اتاي ولا قهيوه، اما flan اختي ناري مقدرش، صعيب. فاتحين. ايوا يا اختي كي جيتكم بالجلابه المغربية فراسو خرج غنبدا نحسب الفلوس اللي شديت. وهذا خطأ كبير جدا جدا، لازم تحسبون الفلوس امام الشخص، لان الشخص ضروري كتحسبيه قدامه، فهمتوني البنات؟ المهم سميتو الفلوس هما هادوك، غير هوايا دائما الفلوس كتحسبوا قدام السيد، c'est normal. Voilà الجو vraiment زوين. غادي نمشي دابا نتقدى. واحد الحاجة راه كنت déjà قلتها لكم، vraiment الاسمنه في المغرب vraiment تقريبا à part انكم تشريو الخبز من الزنقة ولا مسمان ولا بغرير، تقريبا بحال اوروبا. Voilà وهانا غنمشي دابا نتقدى معاكم، مع انا كنتقدى اونلاين يعني تيجيبوا لي الدار، يعني نفس الثمن كنشوف. ويا اختي علاش انا كنجاوبكم؟ حيتاش بزاف ديال المتتبعين من الجالية المغربية كيسولوني هذا السؤال، نفس الاثمنه. اختي نيت براسك تضل تسول فيا، عاد دابا سولاتني، قالت لي انا راه ماشي بحالك، انا راه ما كنديرش كارفور وما نديرش سميتو، انا لا جيت راه نمشي غير للسويق نتقدى هادي وهادي. Oui كاينين شي حوايج vraiment غاليين، et des fois je comprends pas الناس اللي عندهم السميك ديال 3000 درهم ولا 2000 درهم كي غيعيشوا. دائما كنسول راسي هاد السؤال خصوصا في رمضان. ولا كيبانوا لي شي وحدين مبارطاجين طوابلهم مزوقين، تنقول هادو تو على قوم عايشين في واحد العالم اخر. والله الا ما يمشيو عند مول الدجاج ولا عند مول اللحم وتشوف الناس شحال كيتقدر. كاين اللي مسكين كيتقدى 10 دراهم. Oui كاينين شفتهم بعيني. كتجي وحده كتبدا تبارطاجي لك الطابله ديالها اللي ما موجدهاش كاع هيايا. هادوك اللي كيبارطاجيو طوابلهم في الريلات كنسميهم انا قلالين الاداب وقلالين التربية، وربي ما قالش هكاك. الناس في هاد الشهر الكريم راه كيبغي ينقص شوية من داك البوخ، ينقص شوية من داك الكذوب، ينقص شوية من داك النميمة، ينقص شوية من اداء الناس. هما اش كيديروا؟ كيأديو الناس، كيمثلوا لهم واحد الحياة اللي impossible في رمضان. اختي انا براسي شوف واش خارجه بيجامه ولحت عليا هذه التلمو، ما بغاش نخرج، والله ما بغاش نخرج، لان خصني ضروري نجي هاد الوافكاش نشدها منين حتى هي في وافكاش، sinon ترجع لما ليها. على الساعة نبقى نلبس ولادي القفاتن وانا نلبس انا فين عمركم عقلتوا على مواتكم تيلبسوا قفاتن كيجلسوا على الطواب؟ فين عمركم عقلتوا عليهم؟ نتحدى شي مغربية تقول لي انا ماما كتجلس بالقفتان. الاغلبية بنادم كي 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 كيشطح ويردح باش يوجد هذيك الطبلة، هما كيوجدوها ليهم المساعدات، عاد غالبية كتكون collaboration وكيجيو يعيقوا على الناس في بيهم. فهمتوني البنات؟ Vraiment هاد النقطة هادي ما كانتش في العام اللي فات، وهاد العام رجعوا ليها. علاش ما كانش العام اللي فات؟ لان كانت واحد الحملة عليهم، ما داروش هاد النوع ديال الريلات، لان هاد النوع ديال الريلات كيكونوا فيهم مشاهده بزاف، وهما كيستقطبوا les abonnés، كيستقطبوا حتى des clients، لانه كيكونوا des clients هذاك الشيء اللي طاقاو، اما كيكون ماكله فابور ولا سرباي فابور وما عرفتش، المهم شي حاجة هكا كيكون ضروري شي حاجة derrière داكشي. ولكن على الاقل في رمضان بنادم يدير pause. في رمضان عباد الله بنادم كنتو كتبغيو ربي وكتبغيو كتفكروا في الخير في هذا الشهر، ديروا على الاقل pause في رمضان. ماشي واحد كيغاليري. انا والله لحد الساعة تنقول للسمي اشنو غيدير. في هاد الاثمنه اللي هي العافية ديالها شاعله ومازال شعلت في رمضان. ونقول لكم واحد الحاجه، ماشي زعما راه كلشي كيشري والاغلبيه ما عندوش، je comprends pas. راه بقيت انا مبقيت فاهمه حتى حاجه، والله c'est bizarre. اختي، اش بان لكم في هذا الشيء؟ عندي الحق ولا لا؟ واش كتشاركوني نفس الراي ولا لا؟ Bien sûr ماشي كلشي غيكون متفق معايا، ولكن كنظن انكم الاغلبية ديالكم متفقين معايا. Bon البنات، انا نمشي نتقدى دابا. عرفت لابسه الجلابه ديالي تحت من سميتو، عرفتي بحال سخون برا، والله الا شفت تبارك الله نسمنها سميتو. المهم يلا معايا ندخل السويقه، ما غنصورش بحال هكا في السويقه، انا غنصور لكم شنو غنتقدى. بقاو معايا اختي. Pardonnez، كيشي برافو عليك، تسالي كلشي. دابا شحال داير الصغيور؟ هاد الصغيور، وكيدير لي 10 دراهم. هذا النور فيهم 10، ça va، صافي. داكي عندي هادشي، عندي شي واحد انا كيبيع البغري زوين. هانتوما الليمون 60 ريال، ça va. عجبني هاد الليمون من بعيد، شهيتو يا اختي، علاش شهيت. Ça va، 60 ريال مزيانه. ياك انا الاثمنه اللي كنشوف في Glovo غالية، حيت جيني ثمن مزيان. هانتوما كاين حتى الفريز، غنمشي نجيبو. غناخذ منه هذا، باينة فيه زوين زوين، ياك حلو. شحال الفريز مول الفريز؟ شحال الكيلو؟ 460 ريال الكيلو. فيهم كيلو. فيهم كيلو محسوب. كيلو كيلو. الله يحفظك يا اختي، الله يحفظك. Ça va، الله يحفظك، بارك الله فيك. انت دير لي الشبيكه وديك الشبيكه اللي من هي، الله يحفظك. لا لا، هذيك اللي من هي هذيك. شكرا. شحال؟ ها راه هنا غنتعبروا. شحال عندي؟ 140، 6 دراهم الباكيه. هانتي ديري لي هذه وديري لي هذه، الله يحفظك. شوفي مدام نزيهه، هذا ال produit اللي خديت البارح ديال السنان، خديته لهدى بنتي، وكانوا سنانها شوية بحال بيبداو يصفاروا، والله العظيم عطاوها واحد النتيجة زوينة تبارك الله، وتحكات به غير دابا في الصباح هي مرة واحده، زوين بزاف تبارك الله. غنقول التجربة ديالي مع اليس اهي، الكولاجين وسيروم، خديتهم تقريبا 12 يوم وبدا كتبان ال résultat، مع العلم ان البشرة ديالي كانت مضرة بزاف، حيت كانت فيا واحد l'acné hormonal وبشرتي مضرة بزاف، بقى ليا vraiment تعالجت، ولكن بقاو ليا les traces. Les traces خديت اليس باري والكولاجين والسيروم، تقريبا 12 يوم بداو كيبانوا les résultats، بداو الناس زعما ماشي الناس، بداو l'entourage كيقول لي راه كاين فرق، راه كاين فرق. Voilà، دابا انا تقريبا 26 يوم وصراحة كاين فرق، راه يبان غير في التصاور اللي صيفط يبانوا كاين فرق كبير، تقريبا les traces راه مشاو 90%. وشنو كاينه l'éclat حتى هي. انا راه زعما انا كنت كنشوف غير كنشوف les retours ديال البنات وما كنتش متاكدة 100%، كنقول صراحة شريت بفلوسي وكناخذ انا، وانا زعما client حقيقي، كنقول لا لا راه ممكن، راه ممكن، راه ممكن هكا، ولكن لا راه كاينه الشفافيه، كاينه المصداقية، و vraiment ال produit يستاهل و la marque تستاهل، والله الا برافو لكم، كاينه la qualité، كاينه الجوده. Surtout بجوج. بعدا انا هاد ال couple اللي خديت راه بجوج هما من الافضل، préférence تاخذوهم جوج. البنات اللي باغيين يجربوا ياخذوهم جوج بهم، راه كيعطيو résultat واعرة واعرة بزاف، راه غير ال retour ديالي راه يبان، راه كيبان changement radical فيهم.